السلام عليكم. وعليكم السلام، وين رايح؟ رحلة. حبيبي هون نسواني، هون رجالي. ايوه. السلام عليكم. تعال هون، قلت لك هون نسواني وهون رجالي. يا والله فهمت. درمي. نعم على القصة، شو ما طلعت لهلا؟ لا لا هيك كثير هيك، والله وقت كنا نحن عند ابو عصام وعصام ما كنا نتأخر مثل ما هلا عم نحلق عند شانتال وسناء. سيبنا يا تعال هون. خير شو في عمي؟ وين رايح؟ فايت احلي. لا اله الا الله يا حبيب قلبي يا حبيبي، سابع واحد بقلعه اخي، هون نسواني وهون رجالي، اسف هون رجالي. إيه انا وين لازم احلي؟ انت نسواني ولا رجالي؟ انا محير. شو؟ إيه ولا شيء. لا حول ولا قوة الا بالله، خلصونا يا. إيه أب بشير نايم الحمد لله، خليني كمل. صالون For You يا حبايب في قسم خاص للمحجبات، وعنا بالصالون شعر وأظافر وتنظيف بشرة وتاتو و makeup For You. وبالنسبة للعنوان يا حبايب جرمانة، شارع الروضة، مقابل مطعم لا روزا يا غوالي. أرقام تليفونات قدامكم، ويا مراحب بالجميع.